عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد. New day, new dream. معكم أحمد بن حسين، première année computer science, and this is Tunicode. اليوم مازلنا مكملين في ال playlist متاعنا Python 1، Python basics level 1، ومازلنا باش نكملوا في les playlists الكل ان شاء الله، غير الوقت. باهي، اليوم باش نشوفوا حاجة جديدة اللي هي تابع data structures، اللي هي les structures de données. نقراو، انت كي تري تقرا في الباك ولا في ال troisième ولا deuxième année، تري يقول لك programmation والا algorithme et structures de données. انت ما تعرفش structure de données اش معناتها، نسمعوا بها وما نعرفوهاش، هكا ولا لا؟ باهي، حتى كان ماكش باك ولا troisième ولا deuxième année informatique، حاجه ما تهمش، اما باش نفسر لك وكا ال data structure هي والا structure de données هي حاجه باش تنظم لك les données نتاعك بكل بساطه. حاجه كيما مثلا ال tableau، ال array، ال tableau باش تحط فيهم les données نتاعك باش بعد تستعملهم. معناتها هي حاجه تخزن فيها les données نتاعك وبعد ت manipuler فيهم وتستعملهم لاحقا، كاينها نقولوا نحن disque dur virtuel ببساطة. راهي تسمى، هو تسمى عقدتها disque dur virtuel، ما تمشيش تخمم فيها، راهي disque dur virtuel، mais افهم كاينة خزانة. ال data structure هي كل مرة نوعية متاع خزانة تخبي فيها الدبش متاعك اللي بعد باش تجبدو تستحقه، والا باش تنظم فيها دبشك بكل بساطة. باهي، اليوم باش نشوفو une structure de données، data structure اسمها ال liste، باش نقراو ال liste. باهي، نبداو سيدي بن سيدي، شنو الخزانة متاعنا؟ باهي، كالعادة مع عمك Tunicode في ال Tunicode عاد مش تي حاسيلو انبسطوا الحكاية. باهي، نحاول ما نطولش عليكم، اما الله غالب. باهي، ال liste متاعنا راهي ماهيش كالتابلو على فكرة، التابلو حاجة وال liste حاجة. نحن اليوم باش نقراو ال liste. كانك باش تقرا التابلو والا انت باك مثلا وتقرا في التابلو، راهو ساعة في الباك ما يقراوش ال liste، فهمتني؟ باهي، باش تقرا التابلو عندي راهو في ال playlist تاع algorithme، خوارزميات وبرمجة، حاجة كيما هكا، نسيت شو اسمها ال playlist، ولا خوارزميات بالتونسي ولا مش عارف، تلقى فيها programme ال bac. معناتها صحيح مازلت ما كملتوش الكل، ما تلقى فيها التابلو والجو الكل حسيب. باهي، شوفوا ال liste. باهي، ال liste عبارة على خزانة بكل بساطة مقسمة على حسب les données اللي تحطهم فيها. مش هي مقسمة، معناتها مثلا ما فيهاش 5 cases ولا 10 cases ولا 100 case، انتي وال données اللي تحط فيها. اش معناه؟ معناتها هي ما فماش، انت مثلا عندك données، مثلا عندك كاس وعندك مغرفة مثلا وعندك مريول وعندك شورت مثلا، هكا ولا لا؟ وعندك سروال وعندك سبادري، هكا ولا لا؟ باهي، لهنا على حسب les données متاعك باش تبني الخزانة متاعك، كأنك نجار باش ت customiser الخزانة متاعك على حسب les données اللي عندك، مش معناها الخزانة تجي حاضر. باهي، هذه الخزانة متاعنا اللي هي سميناها liste. باهي، هذوما اللي فصتها، ال contenu اللي فصتها اسمه ال value. ال value والخزانة مش بيني عيط، الخزانة مرقمة، مثلا هذه case 0، case الأولى، هذه case 1 الثانية وشنو، هذه case 3، هذه case 4، هذه ال case الخامسة، هذه ال case السادس، هكا ولا لا؟ أنا تو باش نمشي نجبد الكاس لازمني نمشي، هذه مسماها مثلا خزانة، هكا ولا؟ خزانة، لازمني نمشي للخزانة متاعي نشوف مثلا ايش حاجتي، نقول انا حاجتي بالكاس، نمشي نقول مكا الخزانة نحب نجبد نحل ال case الاولاني، نجي نحل ال case الاولانية نلقى ال contenu متاعي اللي هو الكاس متاعي. normalement مفهوم، راهي structure de données مش نحنا اللي نقولوا نحنا، مش هي معمولة. فيها اعداد معين من الكازات. لا، على حسب ال contenu اللي عندنا اللي باش نحطوه نعملوا الخزانه. كاينه نجار باش تعمل الخزانة تكستميزيها على قدك انت. راه مازلنا ما دخلناش، هذايا مفهوم normalement. باهي، وحسب ما شفنا تويك، كان لاحظتوا في الخزانة فيها حاجات مختلفه. مثلا الخزانة ما فيهاش، ما تنجمش تحط فيها كان كيسين مثلا، هكا ولا لا؟ والا كان سكينه. لا، الخزانة كل case تنجم تحط فيها اي type de données. تو احنا كي نحكيو تو Python، اي type de données. لهنا نحن مثلا نقولوا حطينا كيس، وفي ال case اللي بعدها اللي هي case الثانية اللي هي de index 1، قلنا هذوما الارقام نتاعهم نتاع الخزانة اسمهم l'index، كيما في string. راهو كيما قرينا في string في ال texte انه كيفاش عملنا slice، معناتها كيفاش كل alphabet عنده index. فك شو اسمه في ال texte، معناتها كل caractère عنده l'index نتاعو، عنده numéro هو فين في ال texte هذيك. نفس الحكاية في ال liste، اما مش بال texte، بال case، كل case عندها numéro. باهي، normalement مفهوم. باهي، هذا كان vidéo théorique، باش نتعداو مع بعضنا للفيديو الثاني اللي هو ال vidéo pratique. stay tuned. هكا نقول كمان الفيديو متاعنا، share، like، subscribe and see you in the next video. peace.